السلام عليكم، أهلا وسهلا فيك في فيديو جديد. بهذا التوتوريال بنشتغل على برنامج الأدوبي فوتوشوب، بنجاوب فيه على أكثر سؤالين مستخدمين الفوتوشوب تبحث عنها أو عن طرق أدائها، وهما how to blur the background of any image، والسؤال الثاني إنه how to remove an object or a person from the background. نبدأ في السؤال الأول، إنه كيف نسوي blur للباكجراوند لأي صورة في الفوتوشوب. غالبا لو انت ملتقط الصورة بالكاميرا with the shallow depth of field بيكون عندك البلير افكت، لكن لو ما ضبطت معاك تقدر تسويها او تعدل عليها في الفوتوشوب. بوريك طريقتين. الطريقة الاولى بنستخدم الكاميرا رو فلتر. ففتحنا الفوتوشوب وعندنا هذه الصورة، نسوي اهم شيء سيلكت على اللاير او الصورة اللي احنا بنشتغل عليها، بعدها من فلتر نروح الكاميرا رو فلتر. ولو انت بتستخدمه بكثرة من الضروري انك تكون تعرف الشورت كت شيفت وكنترول واي، ومكتوب هنا عندك لو نسيت. بتفتح عندنا هذه القائمة، نضغط جي على الكيبورد او نختارها من هنا راديكال فلتر من التولز، نرسم حوالين المكان اللي نبغاه، بعدها نسحبها وعادي نتحكم فيها. لو اوكي خلاص رسمنا الشي بنبدأ نشتغل. الشيء الاول انه نزيد الفذر، ومن invert من هنا نقدر نحدد هل احنا بنبغى اللي داخل الشيء بيكون in focus ولا out of focus والفوكس على الباك جراوند. لو بدأنا نغير السيتنج بيكون واضح معك. نقلل الاكسبوجر وبعدها نروح نخلي invert عشان احنا نبغى هذا المكان يكون in focus، ونقلل الكلاريتي والشاربنس. بعدها ممكن نسوي دوبليكيت علشان يكون الافكت دبل، بس نحدد على الشيب ونختار هنا نضغط على رايت كليك ونضغط دوبليكيت. بس صارت الصورة غامقة، فالكوبي او النسخة الثانية ما نبغى يكون فيها الافكت الاكسبوجر، بس نجي هنا نضغط دبل كليك فيرجع. لو نبغى نقارن before and after نضغط على هذا الايكون، بيكون cycle between before and after، فهنا هذه before وهذه after. طبعا بالنسبة للأرقام والسيتنجز ما في قيم معينة دائما ندخلها، لكل صورة وضعها. هو الشيء الصح انك تجرب وتشوف الريزلت وتغير في الأرقام لما توصل النتيجة انت تبغاها. وهنا في ملاحظة مهمة قبل لا تسوي اوكي، لازم تعرف انه الافكت اللي احنا سويناه بيكون permanent على اللاير. يعني لو سوينا اوكي خلاص بيكون الافكت على اللاير. تبغاه يكون على نفس اللاير او تبي تحتفظ بكوبي، من المهم انك قبل لا تبدأ تسوي كنترول جي تسوي لها دوبليكيت، او انك تحدد نفس اللاير وتضغط رايت كليك وتسوي دوبليكيت تسميها واوكي. بعدها تبدأ تشتغل من البداية، تروح وفلتر وكاميرا رو فلتر وتبدأ تشتغل في كل البروسيس. الطريقة الثانية ان نحدد الاوبجكت بأي أداة من ادوات السلكشن في الفوتوشوب. اختصار ادوات السلكشن كلها W. لو ابغى اغير بين الادوات السلكشن نضغط شيفت و W مع بعض على الكيبورد بيغير لي بين الادوات، فلما نوصل للاداة اللي ابغاها اشيل يدي من الكيبورد. انا بستخدم اداة الكويك سلكشن تول، تلقاها لو نسيت مكان الاختصار تلقاها مع اداة الماجيك وون تول بنفس المكان. بعدها نسوي زوم ان علشان نقدر نسوي سلكشن، اما كنترول وبلس او كنترول وماينس عشان تقدر تسوي زوم. ممكن تختار الكنترول والزيرو زوم تو فت، وكنترول 1 زوم 100%، وتقدر تشوف البرسنتج من هنا. فنسوي زوم اوت بكنترول وماينس، بعدها نبدأ نسوي سيلكت، مجرد انه نتحرك على الاوبجكت اللي نبغى نسوي له سيلكت. ونستخدم الالت والشيفت عشان ننقص او نزود على التحديد. فلو ابغى انقص هذا المكان نضغط على الت واتحرك. هي نفسها التولز هنا، بس من الافضل انك تتعود على الشورت كت. نسوي زوم ان، نزود هنا على التحديد،
بعدها لما يكون السلكشن اوكي اختار على select and mask. لو في اي غلط في السلكشن بس اضغط على الاسكيب كي عشان ترجع وتعدل على السلكشن. نختار select and mask ونروح نزود الترانسبيرنسي ونزود السموث والفذر والكونتراست بعدها لو settings اوكي بس اتأكد ان الاوتبوت to selection. بعدها اختار على اوكي. الخطوة اللي بعدها ان نبغى نسوي سيف للسلكشن. نقدر نسوي سيف للسلكشن بطريقتين في الفوتوشوب، اما اني اروح من قائمة select ونسوي save selection، مجرد اننا نسميه ويكون على النيو channel بينحفظ عندي هنا. لكن بسوي كانسل واوريك الطريقة الثانية. الطريقة الثانية انه من هنا من جنب اللايرز نروح للchannels وبعدها نختارها على هذه الايكون اللي هي save selection as a channel، وكذا بيحفظ لي السلكشن. علشان اطلع من السلكشن اسوي دي select، اما كنترول دي على الكيبورد او من قائمة select دي select. قبل لا نسوي البلير افكت نسوي دوبليكيت لللاير زي ما تعلمنا. نروح لللاير ونضغط على الكنترول جي ونقدر نضغط دبل كليك على الاسم علشان نسميها، او من نفس اللاير نختار عليها ورايت كليك ودوبليكيت ونسميها. بعدها نختار اللاير الجديد اللي احنا سوينا لها دوبليكيت ونروح من فلتر بلير لينس بلير وبعدها نختار السورس الالفا channel اللي احنا سويناها، نسوي invert بحيث انه نتحكم هل البلير افكت يكون على الفورجراوند او على الباك جراوند، ونتحكم باقي السيتنجز. ممكن نزود الراديوس ونتحكم برضو في الهايلايت. وغير الديستريبيوشن اوبشن. ممكن نزود النويز قبل الديستريبيوشن اوبشن. ممكن نحط نويز حتى خفيفة في الايمج بحيث انه ما يبان البلير افكت انه فيك. وجرب الديستريبيوشن ونخليها على المونوكروماتيك. وممكن قبل لا تسوي اوكي تشوف في البريفيو اذا كانت السيتنجز اوكي او تبغى تعدل على شيء. نرجع للبريفيو. لو كل شيء اوكي اضغط خلاص على اوكي. بعدها كنترول 0 عشان نقارن بين التو images. وبكذا نكون عرفنا طريقتين نسوي فيها بلير، اما للباك جراوند او الفور جراوند لأي صورة في الفوتوشوب. الآن بننتقل للسؤال الثاني وهو انه كيف نسوي ريموف لأي اوبجكت او بيرسون من باك جراوند. وبرضه هنا بنتعلم طريقتين. نبدأ نسوي select على العنصر او الاوبجكت اللي ما نبغاه في الصورة، فنسوي زوم بالكنترول والبلس او كنترول وماينس ونضغط على W علشان نبدأ بأداة السلكشن. وزي ما تعلمنا انه لو ضغطنا شيفت اقدر اتحرك مع W، اقدر اتحرك بين ادوات السلكشن. نستخدم الكويك سلكشن تول ونحدد عليه. بعدها نستخدم الالت علشان ننقص من السلكشن، وطبعا قلنا انه الشيفت يزود على السلكشن. ممكن نصغر البرش بالأقواس. بعدها لو خلاص اوكي نروح من قائمة select وموديفاي واكسباند عشان يكبر لي شوية السلكشن. ممكن 10 لأن الأوبجكت صغير، أو 15 ونضغط على اوكي. هنا في
بارت بسيط نسينا نشيله من السلكشن. اوكي، بعدها نسوي نضغط على الكيبورد شيفت مع الاف 5 عشان يجيب لي الفل اوبشنز، او ان نروح من قائمة edit ونضغط على فل. بعدها هنا نختار الكونتنت اوير ونضغط على اوكي. لو ما عجبتنا الريزلت ممكن نضغط مرة ثانية على شيفت واف 5 ونعيدها كم من مرة لما نوصل الريزلت مقبولة بالنسبة لنا. شيفت واف 5 نضغط على اوكي. وممكن انك تروح من edit وتختار على طول الكونتنت اوير فل، بيجيب لك اياها before and after، وعندك هنا مجموعة من الاوبشنز. بس تخلص اضغط على apply او اوكي. بعدها to deselect control ودي، او من قائمة select deselect. بيكون عندي هنا الاوبجكت اللي سوينا له deselect بلاير لوحده. وممكن نستخدم another tool مثل السبوت هيلينج brush. نروح هنا من قائمة التولز ونختارها. لو ابغى احذف هذه البرنت من الصورة بس اني الون عليها، ممكن نرجع نلون مرة ثانية وكذا يكون انحذفت عندي من الصورة. وممكن نستخدم الباتش تول من هنا من نفس القائمة لو نبي نحذف details. مثلا لو ما نبغى هذه عندنا في الصورة نسوي لها select. بعد ما نسوي select بس نسوي drag المكان مناسب ونفس الألوان ونتركه. ممكن نجرب مكان ثاني لو ما أبغى هذه، نسوي له select بعدها نحركه المكان مناسب وأخليه. وبعدها كذا يكون حذفنا الأشياء اللي ما نبغاها من الصورة. to deselect control D. سواء استخدمت الكونتنت aware fill أو البرشز كلها great ways to remove anything from the background. لو تبغى great resources تنزل منها صور مجانية with high quality تطبق عليها التولز والتكنيكس اللي تعلمناها في هذا التوتوريال أو لأي غرض ثاني. حطيت لك في وصف الفيديو مجموعة من اللينكس للويب سايت فيها wide variety of images، وأكشلي كل الصور اللي استخدمتها في هذا الفيديو من هذه المواقع. قبل ما نختم هذا الدرس بس حابة أعرف منك بالنسبة للفوتوشوب توتوريالز، هل تفضلونها من هذا النوع يعني يكون الفوكس على مشكلة معينة؟ مثلا ممكن في دروس قادمة نشرح عن السكين بروبلمز أو الكولر بروبلمز أو الإكسبوجر أو السايزنج اوف ان ايمج، أو تفضلوا الكورس يكون متكامل الكل التولز والفيتشر في السوفت وير؟ اكتب لي في التعليقات ايش تفضل. لو عجبك هذا الفيديو لا تنسى اللايك، لو تحب تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك إشعار لما ينزل أي نيو فيديو على القناة. أترككم أنا هنا في رعاية الله.